فالسعادة حينما سرت بدرب النور والإيمان وقصدت نهجا للكريم مسيره فمضيت في عزم وفي إيقان هدف رسمته بكل محبة حتى تفوزي بالمكان الهادي. معرض خذ بيدي. معرض خذ بيدي معرض دعوي يستهدف فئة الفتيات، وهو معرض تعرض فيه صور التفكر في خلق الله في الكون وخلق الإنسان وعظيم إنعام الخالق جل جلاله على خلقه، وتعظيم كتاب الله وأنواع هجر القرآن، وصور من تعلقت قلوبهم بكتاب ربهم رغم كبر سنهم وضعف بصرهم، ومكانة الصلاة في الإسلام وعظم شأنها وعدم سقوطها عن المريض والمسافر والمجاهد، ومن تعلقت قلوبهم بالصلاة وحرصوا على آدائها رغم فقرهم وغربتهم، ومكانة بر الوالدين في الإسلام، حيث إن ربنا جل جلاله وتقدست أسماؤه وصى بهما وأمر بالإحسان إليهما وقرن حقهما بعبادته وحده لا شريك له، وصور تبين خطر التكنية وأنها سلاح ذو حدين، وأنها إما حسنات جارية أو ذنوب جارية والعياذ بالله، وأهمية تخلق المسلمة العفيفة بخلق الحياء الذي هو خلق الإسلام، وأهمية الصحبة الصالحة في حياة المسلمة وأنها من أهم وسائل تثبيتها في زمن الفتن، وعروض مرئية لمن عظم الله فأحبه، وقصر هذه الحياة مقارنة بالآخرة. قال تعالى: وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وعرض بعض مما يلهي المسلمة عن عبادة الله. وفي ختام الزيارة كلمة مختصرة لإحدى الداعيات، والهدف من المعرض وتعظيم الله في قلوب المسلمات، وحتى يأخذن الدين بقوة ويحذرن مما يصرفهن عن تعظيم الله ومحبته وعبادته عز وجل. نسأل الله أن ينفع بالجهود ويبارك في العمل ويجعله خالصا لوجهه الكريم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شكر خاص لكل من أسهم في إنجاح هذا المعرض المبارك، وهم قسم الرجال بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات، واللجنة الاستشارية بالإدارة النسائية، والمتعاونات القديرات، ومنسوبات الإدارة النسائية بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد. سرت بدرب النور والإيمان وقصدت نهجا للكريم مسيره فمضيت في عزم وفي إيقان هدف رسمته بكل محبة